الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ هاني نتزوج عليه، مالا نتزوج بسبعة من موراها. علاش؟ اوكي، باغي انا الولاد، هاني مال. ولا ما كانش هي كتولد مسكينه؟ هاني غتبقى في الدار، ولكن غتزوج بسبعه، واخا الشرعه طالبها غنتزوج بسبعه، انا قاد عليهم، moteur turbo، هاني. moteur turbo. ولكن هاد المراة هادي واش تبقى معاك في الدار ولا ما تبقاش معاك؟ تبقى في الدار، كاملين يبقاو في الدار ولا كامل. ياك؟ اه. ماشي حشومه تزوج عليها الا ما كانش عاطي الله الولاد؟ لا، محشومه كاع. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ بطبيعة الحال غنعاود نتزوج عليها حيت انا ربعه، اش فهمت؟ يعني normalement دابا الحياة والموت، هذيك نهار غتموت ماسك ما والداش، الناس باش غيترحموا لك غيشوف، فهمتي؟ يعني الا كانت والده غيشوف الولده غيقولوا ولد فلان، الله يرحم فلان، اش فهمتي؟ ما كانتش والده اصلا ما غيبقاوش يترحم لك حتى واحد، والشرع عطانا ربعه. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا لا؟ لا. علاش؟ سيدي. واخا تكون عاقره؟ واخا تكون عاقره. انت ما باغيش الولاد؟ لا، صداع الراس. كيفاش والله. صداع الراس؟ فهمت. مصروفيه بزاف، مسؤولية بزاف. شرح لي باش نفهم. خدامين 100 درهم في النهار، ما تكفيكش، لا في كرا لا في والو، فهمت والله. شحال خدام في النهار؟ 100 درهم. دابا واش تزوج عليها ولا ما تزوجش لا، ما عليها؟ نتزوجش عليه. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ او نتزوج عليها وندير شي تسعود كاع. ماشي بزاف. ندير شي 10 عادي، تيربو خدام. ياك؟ ولكن المدام ديالك مسكينه الا ما كانش عاطي الله الاولاد، هاني ما تزوجش عليها؟ لا، نتزوج عليها. ومحشوماش؟ حشومه، مرت الشيطان. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ ما نتزوجش عليها. واخا ما كتولدش؟ واخا ما كتولدش، داكشي ديال الله. انت ما عندك ما دير بالاولاد؟ لا، عادي ما ندير بهم الاولاد، ولكن راه الله هو اللي غيدير كلشي. ياك؟ بغا يجيب لنا شي ولد مرحبا، ما بغاش هذاك الشيء اللي كاين. ما تزوجش عليها تا؟ صافي، ما بقى لا جواج لا والو، لما تبقى مع امك احسن. ياك؟ صافي. والمراة اش غدير معاها؟ وراه المراة شوف هي شنو بغات، بغات تبقى مرحبا، ما بغاش الله يسهل عليها، شنو بدير لها؟ ياك خويا؟ صافي. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ لا. علاش؟ لا كانت من بنت الناس عادي نبقى معاها. تبقى معاها هاني؟ هاني. والولاد؟ هاني، ماشي مشكل. ما عندك ما دير بالاولاد؟ علاش تموت، صافي. تتموت؟ اه. ما تزوج عليها ما والو؟ لا، ما نتزوج عليها. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ وراه المراة دابا هذيك المدام ديالك حتى هي كتبغيها وكذا، راه بيناتكم هذاك الشيء، غدوي معاها تشوفها هي واش عاش خليك تزوج عليها ولا لا، ولا هذاك الشيء اقدار د الله، فهمتي؟ داك الشيء اللي مقسم لكم الله خاصك تحمد عليه الله وتشكر. حتى لا كتاب تقدر تربي شي دري لا بغاش، ولا لا بغاش هي عاوتاني تزوجك راه هي تزوجك، فهمتي؟ حيت حنا اصلا محلل لينا الله، عطينا الشرع، عطينا اربعه، فهمتي؟ ولا كانت هي بنت الناس وهي باغا، هي عارفاك حتى معاها مزيان وفي علاقة مزيانه، راه تقدر تخليك تزوج، لا بغاش هي. الا كانت مرتك عاقره، واش تزوج عليها ولا ما تزوجش عليها؟ على حسب الهدف ديالك الزواج، الا كان الهدف ديالو هو الولاد فغنتزوج عليه، الا ما كانش الهدف ديالو هو الزواج فماشي مشكل، ما نتزوجش عليه. ولا كانت هي عاقره؟ ماشي مشكل، الا كنت كنبغيها ما غنتزوجش عليها، ولكن الا كان الهدف ديالي الاساس هو الولاد فضروري غنتزوج عليها.